السلام عليكم. الاسم ديالي هداية، واليوم قررت نحكي لكم قصتي اللي كتألم وكتقطع القلب. هاد القصة اللي الى يومنا هذا ما بغاتش تنسالي. عييت من بردها وما بغاتش تبرد لي، ما علم بيا غير اللي خلقني. غتسمعوا القصة وغادي تصدموا تانتوما بحالي كيف ما تصدمت. نبدا لكم من الاول. مواليديا كيفاش تزوجوا. الاب والام ديالي تلاقاو في واحد العرس. الاب ديالي شوف الام ديالي وعجباتو وخطبها، ووالديها اولا والديه ما بغاوهاش. هما ناس د العروبيه وهو كان في اسبانيا. ما بغاو ليهش ماما حيت ماما بنت المدينه، ولكن ما داش عليهم وتزوجها ودار لها عرس وكبر بيها وداها معاه لاسبانيا. هما كانوا باغيين ليه بنت العروبيه باش تجلس معاهم. ملي ما داهاش فيهم كرهوا هذيك المراه اللي هي ماما، مشات وبقات عايشه معاه مده سنه. وفي الاخر ملي عيات قالت له خليني نمشي نشوف دارنا راني توحشتهم. جا هو كان مضغوط بالخدمه وفعلا قطع عليها بي ديال الطياره وصيفطها للمغرب. وملي نزلات دازت نيشان عند والديه، مشات للباديه باش تشوف والديه. ما كتبغيش زعما تخسر لهم الخاطر، كتقول علا وعسى يرطب قلبهم من جهتي. ايوا ملي مشات دوزت عندهم سيمانه، دوزوا عليها ديك السيمانه كحله، ما كيحملوهاش كيكرهوها وحشيه الهضره وما خلاوش فيها. واخا هكاك ملي سالت هذيك السيمانه صافي كانت غادي تسافر باش غادي تجي عند والديها المدينه واحده اخرى. في هذاك الاسبوع قالت لهم راني حامله، وهي عرفت راسها حامله غير تماك حتى جات للمغرب. ما تيقوهاش وقالوا لها سيري تكذبي على شي حد اخر، اما حنا ما ديريهاش بينا، سيري شوفي ديك الكرش من جبتيها اكيد ماشي من ولدنا. تصدمات فيهم ولكن مع ذلك ما داتش عليهم، هزت حوايجها وشدات الطريق نيشان لمدينة والديها. ايوا دخلات سلمت عليهم فرحوا بها وحتى هي فرحات وارتاحت. مشات شويه كتجمع حوايجها وكتفتش في الاغراض ديالها، ما لقاتش وراقها والباسبور والوريقات ديال السبليون كاملين. بقات غير مصدومه وما عرفت ما دير. رجعت لعندهم بهدلوا بها ومسحوا بها الارض، قالوا لها سيري واش باغا تردينا الشفاره. بقات غير حاصله. تواصلت مع راجلها، وملي تواصلات هنا فين كانت الصدمه. هي جايه تشكي ليه وتعاود ليه اش وقع ليها، ولكن هو سبق ليها، سبقها بالمعيار والسبان وما خلاش فيها. اتهمها في شرفها وقال لها ما كتسوايش كتهضري بيا يا المجرم. صافي ما خلاش فيها. عيات ما تحاول تشرح ليه وتفهمه، ولكن هو ما عطاهاش فرصه بالمره. المهم من هذا كامل صافي تفرقت عليه. ولكن قبل من هذا الشيء راه هاد الفتره دازت عليها صعيبه بزاف. السيده حامله وريقتها كلهم تسرقوا ليها ولقات راسها حاصله وما علم بها غير اللي خلقها. وحيت كانت نفسيتها مدمره ومحطمه ما بغاوش والديها يخليوها في دارهم. الجيران والحباب وكل شيء كيجي يهضر وكيبقى يسول وهي كتزيد تاثر اكثر واكثر. هزات همها وداتها عند شي وحده، شي مرا كتعرفها ريحه الشحمه في الشاقور. هذيك المرا كانت ما عندهاش الوليدات، مرا كبيره في السن وعايشه غير بوحدها. جلسات عندها تهلات فيها بزاف وما خلاتش من جهدها معاها. بقات ماما معاها ولكن حالتها غير ماشيه وكتسوء. بقات حتى ولدات، ايوا ملي ولدات ما عندها لا حليب لا والو، وغير كتفقس وكتعصب والو، كارها راسها وكارها حياتها وكارها هذيك البنت اللي هي انا هدايه. ما فرحاتش بيها بالمره، اولا بالاحرى ما فرحاتش بيا انا اللي بنتها. ملي شافت هذيك المراه اللي جلست معاها في هذيك الحاله قالت لوالديها اجي وهزوا بنتكم سيروا عالجوها، وهاد البنيه غير خليوها ليا ما تخافوش عليها، انا نتكفل بها تصح ودير لاباس. وديك الساعه تجي لبنيتها بغات تديها معاها تديها، بغات تجلس معاها هنايا مرحبا على العين والراس. داكشي اللي كاين. جدي وجداتي هزوا ماما وداوها ومشاو بقاو يعالجوا فيها من سبيطار لسبيطار من طبيب لطبيب. داكشي كاع اللي كانوا جامعين في السنين كامله ديال الفلوس خسروه عليها والو. وصلت لدرجه انها واحد المره تشدات في مستشفى الامراض العقليه. حماقت بالمره
وبقات فيه شي مدة هكا بسيطة، تحسنات حالتها ومن بعد خرجات. ولكن واخا هكا كترجع حالتها وكتدهور، كل مرة كترجع كتسوء أكثر من المرات اللي مقبل. بقات هكاك حتى واحد النهار توفات. توفات الوالدة ديالي وانا باقا صغيرة ما كنعرف حتى شي حاجة. توفات وانا كان عندي 3 سنين على ديك الساعات. يعني انا ملي بديت كنوعى وكنشوف وكنعرف، لقيت هاد المرأة اللي مربياني هي الام ديالي وهي الاب وهي الاخت وهي الاخ وهي كل شيء بالنسبة ليا. ما كانتش مقصرة من جهدها معايا. جدي وجداتي دوزو ورا الام ديالي غير شي شوية وتوفاو. كانت كتعاود لي انهم كانوا كيجيو يشوفوني وكيطلعوا عليا وما كيخليوش من جهدهم معايا، ولكن هما ما كانش عندهم الجهد باش يربيوني، حتى هما كبارين في السن بزاف. بقيت مع هاد المرأة صراحة راه كانت دايراني اكثر من بنتها. بقيت حتى وصلت لسن 18 سنة، وهنايا فين شديت الباك ديالي وفرحت الحمد لله، فرحة اللي هي كبيرة ما تتخيلوهاش، وشديت الباك بامتياز. بقيت كندفع للمدارس وانا فرحانة. كانت اكيد احسن المدارس غادي تهزني على النقطة اللي جايبة، ولكن تمشي الرياح بما لا تشتهي السفن. في هذيك العطلة الصيفية بالضبط ماتت المرأة اللي مربياني، وهنايا فين ضاعت كل أحلامي وتحطمت. أشنو غندير أنا بلا بيها؟ مباشرة من بعد الجنازة 3 أيام جاو الورثة. ما كانش عندها هي الولاد، ولكن جاو الورثة والدار عمرات، وجاو الناس من جميع البلايص. كانت عندها غير هذيك الدويرة هي اللي كانت عندها. ايوا من طبيعة الحال جاو غادي يديو حقهم، انا راني غير مربيه. فعلا داو حقهم وقسموا. واحد المرأة حتى هي كانت تماك من بين الورثة بقات كتشوف فيا وعزيت عليها. جات هي قالت لي بنتي اجي عندي. قلتي معايا غنديبانيك؟ بين ما ديباني راسك، بين ما تشوفي شنو ديري، يا تخدمي يا تكري يا تمشي لشي حي جامعي. المهم قالت لي هاد الفترة ما نقدرش نخليك في الزنقة. فعلا استقبلتني في دارها مدة شهر، ولو كان زدت كتر راني نبقى معاها، ولكن انا ما قدرتش. كان عندها العزارة كبار وراجلها كان تعين وزايرة، كان كيتبسل عليا مرة. المهم ما قدرتش نجلس معاها بالمرة وعييت. جلست عندها مدة شهر ما زدتش عليه. ملي صافي تصدو في وجهي جميع البيبان، هنايا فين تفكرت راه عندي واحد الاب. مشيت للعروبية فين كاينه جدي وجداتي من الاب ديالي، ومشيت لعندهم. لقيت الجد ديالي متوفي، لكن الجده كانت باقه. ما حملتنيش وما قبلتنيش وما اعترفتش بيا اصلا. قالت لي ماما كسير تشوفي مين جابتك، اما انتي ماشي بنت ولدي. بقيت انا غير مصدوفه. اصلا انا الحكايه والقصه راها في راسي وراني عارفه اشنو كاين. ما ديتهاش فيها وخرجت للدوار وبقيت كنسول الناس، واللي عنده فمو ما يتلفش. فعلا وصلت للاب ديالي، تواصلت معاه وهضرت معاه وعاودت له اشنو طرا كلشي. وهنا فين كنلقى انه هو راه ما عرفش بالوجود ديالي بالمره، ما عرفش انني اصلا كاينه في الحياه. وفي نفس الوقت عنده واحد الفكره مغلوطه على ماما. قالوا لي ان ماما نهار اللي نزلت من صبليون، يعني نهار اللي نزلت هاد الطياره، راه ما جاتش عندهم مباشره، راه دوزات شي 4 ايام وهي ما عاد فين غايبه. ومن بعد قالوا لي بقاو كيدوروا عليها وما لقاوهاش عند جدي وجداتي اللي من الام ديالي. ملي ما لقاوهاش تماك بداو تاني كيدوروا ولقاوها مع العاشق ديالها في شقه. يعني اتهموا ماما في الشرف ديالها. هنا هو فين جهل عليها وما عطاهاش فرصه كاع باش تشرح له. المهم الاب ديالي طلعني، مشيت عشت معاه برا. الحمد لله ارتحيت، كملت قرايتي وخدمت في واحد الشركه وكان عندي راتب اللي هو ممتاز. الاب ديالي واخا كان مزوج، صراحه المراه ديالو ما تعاملتش معايا خايب. كانت عنده بنيه، حتى هي كنت كنعاملها مزيان وحتى هي صراحه كانت كتعاملني مزيان. لحد هنا ما كاين حتى شي مشكل الحمد لله. ملي خدمت بدا كيجيني الملل بزاف. شويه بديت كنمشي نحفظ كتاب الله في المسجد، وتماك في هذاك المسجد بديت كنتلاقى مع ناس اللي هما رائعين صراحه. بداو كيعرفوني طريق الله والدروس في المسجد وحفظ كتاب الله وبزاف الحوايج. شويه انخرطت معهم في واحد الجمعيه اسلاميه. تماك تعرفنا على بعضياتنا، وكانوا الاعضاء الجمعيه ناس اللي هما راقيين بزاف. ومن ضمن الاعضاء تلاقيت الزوج ديالي اللي كان قمه في الرقي، كان انسان متخلق ومتدين بزاف. تلاقينا تماك وجا خطبني مباشره من دارنا ودرنا العرس. كان احسن انسان اللي هو قمه في الطيبوبه والاخلاق. تزوجنا ولدنا وليد من بعد بنيه الحمد لله امورنا ماشيه ومتفاهمين.
واحد النهار الوالد ديالي كان نازل للمغرب، غادي يشوف امو وخوتو وخواتاتو اللي هما عمي وعماماتي، يعني عمامي وعماماتي. كان هو في كل سنه كينزل وكيقول لي يلاه تمشي تشوفيهم، ولكن انا ما كنتش كنبغي. لكن ملي عرفت طريق الله وشديت الطريق والتزمت، قلت الله ينعلك يا الشيطان، خليني نمشي نشوف جداتي ونشوف عمامي وعماماتي كيف ما كان راهم ضروري من صلة الرحم. فعلا داكشي اللي كان، مشيت وهبطت وشفتهم. وانا نتفكر هذيك المراه اللي احتضنتني هذاك الشهر وما خلاتنيش في الشارع، مشيت نشوفها، مشيت انا وراجلي ووليداتي. ايوا دخلنا عندها، رحبت بينا بزاف، وتماك عندها كانت واحد المراه كبيره في السن كتعرفها. ايوا بقينا كنتهاودو، سولتني شكون انا، قلت لها شكون، بدات كتسول حتى راجلي قال لها شكون هو. راجلي كان مقطوع من شجره، يعني الام ديالو ميته والاب ديالو كان مطلق على الام ديالو وما عرفوش، يعني ملي طلق مع الام ديالو ما بقاش عرفوا فينا هو. المهم بقات كتهضر معانا وتهضر معاه شويه. انا نطت مع هذيك المراه الكوزينه كانت كدير اتاي، وهي بقات كتهضر مع راجلي بزاف، دخلوا في حوار طولوا، انا ما عرفتهمش اشنو قالوا. لكن ملي رجعت لقيت المراه ناضت وبقات كتضرب في راسها وكتغوت، كتقول هذا المنكر هذا المنكر. ما بقينا فاهمين والو، ياك لاباس. المهم بعد مده وهذا تا الليل وعاد شرحت لينا اشنو كاين. وهنايا فين كتكون الصدمه. قالت لينا نتوما راكم خوت، هدايه وراجلك بلال راكم خوت. ايه خوت. قلت لها كيفاش؟ قالت لي نتوما راكم مرضعين، الام ديالك فاش ولداتك راه كان ما عندهاش الحليب، وفاش داوها والديها بقيتي نتينا كتموتي بالجوع. والام ديال بلال راه كانت حدا هاد المراه اللي مربياك، كانت تاليها وكتهلا فيها. وملي كانت والده بلال كانت والده من قبل منك هكا بشي عام، كانت كترضعو بدات كترضعك تنتي معاه، رضعتك مده اللي هي طويله. يعني دابا انتي وبلال راكم خوت. صافي الخبر نزل علينا كيف الصاعقه، ما بقيناش قادرين نشوفوا في بعضياتنا. عمري ما شفت راجلي كيبكي حتى لهذاك النهار، دموعو كيسيلو، لا جبتي سطلت عمريه بالدموع. تصدمنا بزاف، جاتنا بحال القهره. كيفاش حنايا خوت وحنا مزوجين؟ بغينا غير نقولوا الله ياخذ الحق، ما عرفناش من غنقولوها. خطأ وخطأ كبير دمر لينا حياتنا. صافي هنا فين نهارت كل الاحلام. وهذوك الوليدات ما عرفت واش نقول لهم وليداتي ولا ولاد راجلي. رجعنا بحالنا لاسبانيا، ولكن هذه المره الوضع مختلف ومختلف بزاف. راجعين وراسنا محني وما قادرين نهضروا مع بعضياتنا. الوالد بقى غير مصدوم فينا، طبيعه الحال ما قلنا له حتى شي حاجه، طلقنا. الوالد ما خلى ما دار، قالنا كنتو كتحماقوا على بعضياتكم كيفاش تطلقتوا. ايوا قلنا له هادشي اللي عطا الله، انا اللي ما بغيتش نبقى معاه. المهم صافي ما كترش معنا حتى هو الهضره، وحتى حنا اصلا ما شرحنا له والو. ايوا واش نقول لكم، ما عرفت واش نقول راجلي ولا نقول خويا. المهم بلال بقى مسكين كيجي ويمشي للدار، مره فاش كيشوف الدراري حدا الباب ما قدرش يدخل للدار من كثرة القهرة. كيشوفهم يحدا الباب 5 دقايق وكيمشي، وكيغيب تاني شحال ويرجع يحدا الباب 5 دقايق وكيمشي. وانا من هذاك الوقت الى يومنا هذا وانا مأثرة. هادشي وقع عليه دابا داز عليه مدة 2 والى يومنا هذا ما نسيتوش. باقي النار شاعله لي في قلبي، كنحس شي نهار قلبي غادي يخرج من بلاصتو وغادي يطرطق. نصحوني وعاونوني، الله يرحم ليكم الوالدين. كندير نبرد هاد النار اللي فيا، كندير نتقبل الوضع، وانا بلال كنت كنحماق وكنتسطى عليه وهو كذلك. كندير يا عباد الله، راني غنموت. اكبر خطأ داروه الناس هو انهم رضعونا بجوج بينا. عندكم تمشيو ديروها عندكم، راه الناس كتفرق وكل واحد فين كديه الايام. وها حنا دابا رجعنا تلاقينا وتزوجنا، ومن بعد 3 د الوليدات كنعرفوا اننا خوت. يا ربي كون معنا يا ربي. دعواتكم، الله يجازيكم بخير.